هل من الطبيعي انه لما يتضايق ما يتكلمش وبعدها بيوم مثلا يرجع يقول لي انه كان متضايق ويحكي لي؟ انت تحمدي ربنا وتبوس ايدك وش وظهر ان هو بيرجع يحكي لك بعديها بيوم. فده في حد ذاته ان هو يعني عارف يستوعب مشاعره، بس بياخد وقت اطول في استيعاب مشاعره. فاللي بيعمله دوت بالنسبه لناس كتيره قوي انجاز. مشكلتنا يا جماعه ان احنا عايزين نبقى نسخ من بعض. انا بعمل ايه انت تعمل زيي، انا عايزه ايه فانت تعمل اللي يريحني. ما ينفعش. يعني ما ينفعش ان احنا نبقى على طول عايزين اللي قدامنا يريحنا في كل الظروف، حتى وهو متضايق يريحك، يعمل اللي يناسبك. محتاجه صبر، محتاجه تستوعبيه، محتاجه تشوفي انه خلاص هو محتاج وقته علشان يستوعب مشاعره. فاديله الوقت دوت واللي انا اطمنك عليه انه مع الوقت خبرته مع نفسه هتزيد، فهيبقى الوقت اقل. انما الضغط والزن وافتعال المشاكل عشان يتكلم دلوقتي هيأخر الموضوع وهيحاول ان هو يبعد. الشطارة انه لما يكون هو جاي وعايز يتكلم، علشان بعديها بيوم حتى ان يكون في ترحيب ان هو اتكلم وتشجيع للكلام. لان ساعتها هيشوف انه الكلام بيكسب والكلام بيريح، مش الكلام بيجدد المشاكل ويطورها حتى الكلام مش هيتكلم. فهو انا بقى هقعد اربيه، هو انا هقعد ده اختيار. اختيار ان انت عايزه ان الشخص دوت بالنسبه لك يستاهل ان انتوا تبنوا العلاقه دي سوا وتجتهدوا فيها مع بعض وتساعدوا بعض فيها، او ان انت عايزه حد ما متفصل على مقاسك، ممكن تستنيه لحد ما يجيلك. انت ونصيبك بقى.